أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم لا إله إلا الله إذا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا عليك السلام عليك السلام. ما شاء الله ما شاء الله. وقرآنا فرقناه لتقرأه
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد صلى الله عليك يا عبد السلام صلى الله عليك. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الله ما شاء الله ما شاء الله. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. تكبير نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. شان قرآن قاری عبد السلام عزیزہ. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. چھا گئے کر سب چھا گئے ماشاء اللہ. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. الله لا إله إلا الله ما شاء الله. ويقولون سبحان ربنا الله سبحان ربنا سبحان ربنا سبحان ربنا سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الله ما شاء الله. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. الله الله الله.
شاء الله ما شاء الله. اللهم صل عليك صلى الله عليه وسلم. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله خشوعا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله أكبر ما شاء الله. نعرة تكبير نعرة تكبير. الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. قل ادعوا الله أو ادعوا أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجعل